بزاف ديال الناس كيقول لك التلفازه عامره، اشنو كتقصدوا بها؟ كاين اللي كيقصد بها التلفازه عامره اذا نعمروها حنا بالقنوات ب les chaînes، وكاين اللي كيقصدها بالمعنى الاصح ديالها بانها كتكون عامرة ب les applications، بالويفي، وكنخدموها. وهادشي اللي غنشوفوه في الفيديو اليوم ونشرحوه. التلفازه عامرة بمعنى smart، والهضره اللي كتروج عند البياع والشرايه وفي العالم ديال التلفازات كتكون عامرة ب les applications، كتحكم فيها vocal، diffuser عندك من التليفون وال PC، وك télécharger فيها les applications كيما بغيتي، يوتيوب، نتفليكس، واي حاجة بغيتي تفرج فيها. هذه هي المعنى التلفازه عامره. بما ان قلنا التلفازه عامرة smart، فيها البلوتوث والويفي، كتكون عامره، كتبقى النقطة ديال parabole وال TNT intégré. هذه ميزة اخرى كتكون في التلفازات كاملين، سواء كانت smart ولا كانت normale. بزاف ديال الناس كيقصدوا بان التلفازه عامرة كتجيهم عامرة بالاذاعات. مادام التلفازه كتكون smart، هذاك هو المعنى المفهوم واللي كيعرفوه الناس كاملين بانها عامرة كتكون smart فيها les applications. كاينين الناس بزاف كي commander التلفازه عامرة خاص يجوا فيها غير القنوات، وهذا راه شيء عادي. ملي كت commander التلفازه بغيتي نديرو فيها اذاعات، راه انت كطلبها منا وكيقول هادشي شي حاجة سهله. هذا فيديو توضيحي ديال التلفازه عامره. يلا كتبوا لنا في les commentaires شنو كتعني لك دابا تلفازه عامره.